واحد حشاش معاه خمس ابيض في ايده، راح رايح يشتري حشيش، وهو ماشي قابل على الامه واحد شاويش، قال له ها راح رامي الخمس ابيض من ايده وقال يا فكيك. من المغفله. هو مين؟ اللي راح يجيب الحشيش. دي نكته يا صعرابي. ده انت اللي نكته يا نص. انا ما فهمتهاش. عشان كده ما ضحكتش. ايه ده؟ يعني قصدك اني ما بفهمش؟ قصدي انك ما بتضحكش. عرابي عرابي يا صامعي، رازق تعالى عايزك في ها. مش بعادة يعني صحانك بدري. تعالى هنقعدوا على القهوه نقولوا كلمتين. ماشي، بس انت اللي هتحاسب، اللي انا تكك على الاخر. ما تبقاش رزيل بقى، انا مش ناقص رزاله، انا اللي هنحاسبه خلاص. يلا يلا يلا. ومال البغل كده مشي من غير لا احم ولا دستور. ما هو البغل التاني جه زعق عليه وخده وراح. وانا هيروحوا فين يعني؟ اكيد هيقعدوا في اي زريبه، مش جوز بغال. خليك قاعد كده زي الطرطور، ما بقاش عليك غير الخمره والحشيش والنقوزه والتنكيد، ولا انت دارب اللي بيحصل حواليك في الدنيا ولا عارف راسك من رجليك. هنقول ايه؟ ما انت النص. هات من الاخر. أنا مفروس فرسة وعاوز نتشفى من بنت الكلب اللي اسمها أنيسة دي مرة خاينة ورزيلة ولازم نأدبوها. واجب برضه. طب ريا وسكينة وحسب الله وعبد العال أخبارهم إيه في العبارة دي؟ ان كان على حسب الله ما كانش مخلصوا اللي جرالك المرة اللي فاتت. وان كان على ريا انا سمعت انها واقعة معاها هي وصاحبتها عشان شتموها وبهدلوها وهددوها انهم يعملوا لها بلاغ في الكراكون. وكان على عبد العال وسكينه زي ما انت عارف، كلمه تجيبهم وكلمه توديهم. تصدق يا عربي؟ هتصدق ان شاء الله، اول ما هيشوفوا الصيغه اللي في دراعاتها هيتسربعوا ولا ها؟ طب والحرمه التانيه صاحبتها هنسيبها يعني؟ ما دراعاتها برضه اتقل من دراعات صاحبتها. الاول نموتوا الحرمه اللي اسمها انيسه، وبعدين ننضالوا على الحرمه التانيه اللي بيحبها السخفاجه. هل بيحبها قال هنموتوها ونحرقوا قلبه عليها. قلنا كده، قلت اطلعوا من البلد. كن بقى عامل لي فيها ايوب والنعسه. انا بس قلت الاول ناخدوا مزاجي منها وبعد كده نخلصوا عليها ولا ها؟ هيا عديل، مش عايزه مني حاجه تانية؟ بنقول لك ايه يا اختي؟ خدي يا اختي، خدي الدلايه دي وال2 جنيه لاجل محمد عشان اكله وشرب ومصروف. عليك يا عديل، ليه؟ هو محمد ده مش زي هانم ولا ايه؟ مش هنقدروا يعني نوكلوه؟ بقول لك ايه، خليهم معاكي ريحيني، خدي بس. هاتي يا عديل عشان نريحوكي. ما تتاخريش عليا، بكره باذن الله هنكونوا عندك، بس انت كده شدي حيلك يا اختي. يلا بقى عشان تقومي لنا بألف سلامة. شدي حيلك يا اختي. وازيها دلوقتي؟ تعبانه قوي يا عينيا، هيعملوا لها العمليه بكره. ما هو الحكيم كان قال لها بعد رمضان. غلبانه عديله دي، ده هي اللي عامله في روحها. يا اختي ده بدل ما تدعي لها. ايوه في حاجه يا بديعه؟ مالك يا بنت في ايه؟ طيب غوري داهيه. مين البت دي يا اختي؟ اخس عليكي يا انيسه، كده برضو ما تقوليليش على حاجه زي كده. لا مالكيش حق. اعمل ايه يا ستيتا؟ غصب عني والله. اختك هي اللي طلبت مني ما نجيبلكيش سيره، لكن اني برضو ضميري ما خلصنيش. نقوموا بقى نروح لها الاسبيتاليا.
حاضر بس مش هينفع دلوقتي. وايه اللي مش هينفعها؟ الزياره الساعه 3. اني هنسيب هانم بنتي عندك لحد ما نخلصوا مشوار كده ونرجعوا، وساعتها بقى نروح سوا العديله نطمنوا عليها. طب يا اختي بس ما تعوقيش، ده ربنا يعلم بيا من ساعه ما قلت لي الخبر ده. اخص عليك يا عديله، كده برضو ما تقوليش لاختك انك هتعملي عمليه زي دي. وعشان ايه ده كله؟ عشان شويه زعل؟ نقوم اني بقى عشان نلحق. هانم خليكي هنا لحد ما نرجع لك. نروح معاك ياما. تروحي معايا على فين يا بت؟ اني مش هنعوق مسافه السكه. طب اقعدي بس استريحي اقعدي. اني مش هنقعد، اني مستعجله، رايحه نروح نزور عديله في الاسبيتاليا. لك فضل الشر. ما انت عارفه انها عيانه وراح تعمل عمليه. هي مش كانت يا اختي بقت كويسه؟ عايزه ايه تاني مني يا رايا؟ مش هيعالي بنتك لحد البيت ليه؟ طب اقعدي الاول بس اقعدي. انا يا اختي مش عايزاكي، ده عبد الرازق هو اللي عايزك. وازاي الحرامي ده يستجري يوريني وشه تاني؟ ما انت ما تعرفيش، مش عايز يا اختي يرجع لك فلوسك وفردة الحالة. فلوسي ما خلاص رجعها لي محمد خفاجه، ولا هو عايز يلطش دول يا كمان؟ لا يا اختي، ده عايز يرجعهم لك عشان ترجعي لي. نرجع له؟ داني اللي ما يجعلنيش كحل في عينه ما نجعلوش مركوب في رجلي. لهو بسلامته ما عرفش ان صاحبه دفعهم لي. ماني مرضتش نقول له، قلت انت اولى بالفلوس بدل ما يصرفها على مزاجه. بس اني بقى مش راح نرجعوا له تاني. وماله، خدي حقك منه، بس في الاول ما تبينيش نيتك قصاده لحد ما تاخدي فلوسك، وبعدها قولي له انا مستعجله، انا عايزه نزور صاحبتي، واني هنقول له انني رايحه معاكي. من امتى كانت الايد اللي بتاخد بتدي؟ جرايه يا وليه؟ عماله تزعق عليا من فوق كده ليه بالصوت الحياني زي ما اكون ميت لك ميت؟ في ايه يا ستيتا؟ البت بنت انيسه مفلوقه من العياط عايزه امها. انت مش قايله لي انها تعدي عليك قبل العصر وتروحوا الاسبيتاليا؟ وهي ما رجعتش لحد دلوقتي، واني مش هنستنى، عايزه نروح لاختي نشوفها ونطمنوا عليها. طب والبت دي هنعمل فيها ايه؟ خدها خلي صبيك يوديها لخالتها نميسه لحد امها ما ترجع. طيب والدلعه دي خالتها دي بقى ساكنه فين؟ ايه في ايه؟ مالك قاعده شايله عبد القادر على دماغك ليه؟ انيسه ما رجعتش بيتها لحد دلوقتي. لا طب ودي فيها ايه دي؟ اصلها فاتت الظهريه على ست اخت عديله وسابت عندها البت هانم، وقالت لها هروح مشوار واما ارجع اخد البت ويروحوا بعد كده العديله في الاسبيتاليا. البت قعدت تعيط في شيعوها لي ولحد دلوقتي امها ما رجعتش. طبعا، امال ايه؟ ما هي ماشيه على كيفها. دي عمرها ما اتاخرت بره بيتها لحد دلوقتي، دي حاجه تقلق. عملت ايه يا امي؟ لقيتيها في بيتها؟ ابدا يا بنتي، والجيران اللي حواليها ما حدش شافها من ساعه ما خرجت امبارح الصبح، وبعدها نزلت وما شفتهاش من ساعتها. ما قلتلكيش يا ام بدوي المشوار ايه ده اللي رايحه تروحه؟ ماني لما لقيتها مش راضيه تقول ما رضيتش نسالها. يعني هيكون مشوار ايه ده اللي تبات فيه بره البيت؟ يمكن كانت رايحه تسلم شغل لحد من الترزيه. لا يا اختي انا ما شفتش في ايدها اي حاجه. امال راحت فين بس؟ انت عارفه ياما كل الترزيه اللي هي بتشتغل لهم؟ ابدا يا بنتي، يا ريتني ما رحت لاخوكي. كنت هتقولي لها ايه؟ كنت هتقولي لها ما تخرجيش؟ قال لها هنعرفوا سكتها. طب وانتي والنبي يا ام بدوي لما كانت عندك امبارح كانت لابسه الذهب بتاعها؟ من هنا لهنا، وكردان اختي عديله كمان. والكردان ده ايه اللي اداهولها؟ ما هي عندها شيء وشويات. قالت لي ان عديله ادته لها لحد ما تقوم بالسلامه.
ده ايه المصيبة اللي نزلت على دماغنا دي؟ نروحوا فين ونيجي منين بس يا ربي؟ أنا خايفة حد يكون عمل فيها حاجة عشان يسرق صيغتها. يا عينك يا جباينك يا تعبان المفازة، يا عينك يا جباينك يا تعبان المفازة، شرك حاضر تمل وضميرك في الأجازة، وريقك سلسبيل ونابك سن فيه وتقتل قطعوا كام؟ هترد يا ام بديعه، هو احنا بنشحاته ولا بنشحاته؟ خلاص رد وخلصينا، خلينا نتحاسبوا. يكون في معلومكم سكينه وجوزها ليهم نادي. ليه بقى البعزقه دي؟ لكن اشتغلوا معانا. سكينه ما تعرفش وجوزها مسافر البلد عند امه. ده اتفاق، وسكينه لو عرفت هتجرسنا وانتوا عارفينها مكفوفه. ايه دول؟ نصيبك ونصيب عبد العال من سيره انيس. انتوا موتوها؟ ومالك يا اختي مفزوعه كده؟ هي كانت عملت لك ايه؟ عملت لي؟ ده مره ما تختشيش، بتقول لاني رايه اللي ما يجعلنيش كحل في عينه وما نجعلوش مركوب في رجلي، اني رايه يتقال لي الكلام ده وتشتمني قدام محمد خفاجه، وقال ايه؟ انت اللي وديتيني للحرام يا عبد الرازق، لا انا كنت شديتها من شعرها ووديتها له بنت الكلب. وعبد الرازق وافق؟ الا وافق، ده كان راسه 1000 سيف نموتوها، ده هو اللي كان بيزقني زق. ده اني ما صدقتش النوبه اللي عدت لما قال كده، وقلت في بالي دول شويه يتزعل وهيعدوا وبكره يتصالحوا مادام بتحبه وبيحبها. معقوله بقى المره اللي تحب واحد يخنقها ويتويها؟ صحيح دنيا ملهاش امان واهلها غلال. باتت بره ازاي الكلام ده؟ ولحد دلوقتي محدش عارف فينا باتت ولا راحت فين. هي ما فاتتش عليك امبارح؟ مع انها مأكده عليا انها هتفوت. اللي انا مش فاهماه هي ليه ودت البت هانم عندك انت يا ستيتا؟ اشمعنى يعني ما ودتهاش عندي؟ يا اختي ما يمكن المشوار اللي كانت رايحه تروحه قريب من بيتي. كلام معقول برضه، يمكن كانت عايزاكي عشان تروحي معاها عند عديله. مع اني حلفتها بسيدي عماد ما تجيب لك سيره. معلش نتحاسبوا على ده بعدين. المهم دلوقتي انها اتفقت معايا تفوت عليا بعد ما تقضي مصلحتها ونقولك. ولا قولي لي يا ست ام نميسه، مفيش حد كده فات عليها؟ ما نعرفش. اني اول امبارح بعد ما رجعت من عندك رحت لها عشان نسالوها عنك ونطمنوا عليكي، واحنا قاعدين جات لها عيله بنت صغيره كده. البت اول ما دخلت ولقيتني قاعده على حيلي وشوشت انيسه بكلام انا ما سمعتش منه حاجه. انيسه وشها اتغير وراحت مشت البت. البت دي تعرفيها؟ بنت حد نعرفوه؟ لا اني اول مره نشوفوها. ما عرفتيش حتى اسمها؟ اسمها اتهيألي قالت لها يا بنت يا بديعه. بديعه؟ عرفتيها يا عديله؟ دي بنت واحده صاحبتنا. انا دلوقتي عرفت انيسه راحت فين. يا صباح، ازيك يا ام بديع؟ ان شاء الله تسلم يا اخوي. وانا يعني اللي وقعت من قعر القفه؟ مفيش ازيك يا ام احمد؟ معلش ما تاخذنيش، العتب على الناظر. من لا احبابه الناس اصحابه. ايه ده انت الخير والبركه. الا مفيش اخبار عن الجماعه يا ام بديعه؟ بعد عنك، مش دخلتش عيني الاسبيتاليا؟ اسبيتاليا؟ مين اللي قال؟ روحت يا اخويا وسالت، وهنروحوا تاني ونجيبوا لك قرارها. ايوه حياتك، والسلام امانه. عينيا. باين عليه واقع قوي قوي، مش زي صاحبه جلان فزع الوليه. اللي بالحق هما لسه زعلانين مع بعض. انت عرفتي منين؟ انا يا حبيبتي نعرف كل حاجه. قلبه على وشك يبان يا ندغي اللبان. عديله الحمد لله على السلامه يا اختي.
خرجتي امتى من الاسبيتال؟ النهارده. خشي يا اختي، تعالي اتفضلي خشي. في الف خطوه عزيزه. ده انا كنت متفقه مع انيسه تفوت عليا نقولك الاسبيتال، وذبحتلك الوزه اللي كنت مزغطاها، بس والنبي يا اختي ولا عدت ولا جات ولا حاجه. انت اخر نوبه شفتيها امتى؟ اخر نوبه في اليوم اللي دخلتي فيه الاسبيتال. انت عارفه ان انيسه غايبه عن بيتها من ساعتها؟ وسيدي عماد ما نعرف ولا عندي خبر. راحت فين دي؟ يعني مش عارفه يا ريا؟ نحلفولك على الحرمانيه يا اختي عشان تصدقي اني ما نعرفش. بنتك بديعه عليها شهود انها راحت خدتها من البيت. انيسه ما جاتش مع بنتي، اللي بتقوليه ده ما حصلش. اني شيعت لها صحيح، بس بنتي زي ما راحت زي ما جت. وكنت مشيعه لها بنتك ليه بقى؟ عشان تفوت عليا نروحولك الاسبيتال يا سوا. ريا بلاش اللوعه ده. وديتي انيسه فين؟ قولي احسن مش هيحصل لك. طيب تعالي فتشيني يا روح امك. بنقول لك ايه؟ اني مره خلقي ضيق واني صبرت عليكي كتير انت وصاحبتك. اخر حاجه هنقولها لك اللي هتفتح حنكها بكلمه بعد كده اني هنجرسها واللي فيها في ملايه. ريا حرام عليكي، حرام عليكي اللي بتعمليه في الناس ده. ده انت لو تشوفي امها واختها حالتهم عامله ازاي. صعبوا عليكي. ايوه عليكي يا عديله. ما هو انت يا اختي اللي طلعتي فيا زي البارود، زي ما كون اني اللي مخبياها. انت اصلك مش عارفه حالتي. اني كان المفروض نفضل في الاسبيتالي. اني خرجت بس لاجل ما ندوروا عليها. اني كان لازم نبقى راقده دلوقتي. انت الشر عليكي يا اختي، ده احنا اخوات واللي يصيبك يصيبنا. انت قولي لي عايزاني نعمل ايه واني نعملهولك على رقبتي يا اختي. يعني تفتكري هي فين دلوقتي؟ صراحه حاجه تلقف. أنا بنقول يمكن المخفي عبد الرازق خدها قعدها في حتة. أيوه يا عالم إيه اللي حصل. يمكن يا أختي قابلها وكلب عقلها حاكم الدوري على الودان مر من السحر. يبقى اللي يدلنا في محمد خفاجة. حاكم أنا مديها 2 جنيه ودلاية دهب تشيلهم معاها. يبقى احنا لما نروحوا لمحمد خفاجة تطلبي منه يرجع ال2 جنيه والدلاية، وما تجيبيش سيرة انك عايزة انيسة ترجع خالص. عشان ايه ده كله؟ عشان المخفي عبد الرازق ما ينكرش لو مخبيها، وساعتها يعرف انك بتدوري على حاجتك وبس. لو رجع هو بقى الحاجة نتأكد ان هو اللي عايش الولية. وتفتكري واحد زي عبد الرازق ده هيخيل على الكلام ده؟ ده يخيل على ابوه. هو صحيح طحش ووشه مكشوف، بس لا طزانة ما بيفهمش.